لا تحاول. الفصل الأول من كتاب فن اللامبالاة للكاتب الأمريكي مارك مانسون. أهلا وسهلا فيكم أصدقائي من الإكستاسي، حيث هناك السعادة والتركيز والارتقاء من خلال الطبيعة. خليكم معنا. كان يا مكان في قديم الزمان في شخص كان اسمه تشارلز بوكوفسكي. كان هذا الزلمة سكرجي، خمرجي، أمرجي، نسونجي، مديون، ولكن كان عنده حلم انه يصير كاتب. كان ياخد اعماله ويروح على دار نشر، على مؤسسة تنشر له هذا الشيء، فكان يتعرض للرفض ويزتوه برا يعني. وكان هذا الشيء يعرضه للاكتئاب بشكل كبير. كان هذا بيشتغل في مكتب تصنيف الرسائل، وكان ياخد راتب قليل كتير كتير. كان يصرف نصه على المشروب والنص التاني على القمار. ما قلنا لك سكرجي وأمرجي. كان من شدة المشروب ينام أو يصحى على مكان ما يعرف إنه هو نام فيه هون أصلا. بعد 30 سنة على هذا الحال، يعني مثل إنه مضى عمر كبير، شاء القدر وهذا الإنسان قابل مدير دار نشر صغير كتير. ولكن هذا المدير ما كان قادر لا يعطيه مال ولا يوعده وعد بحيث انه تعال حتى سوي لك حياتك توب. بس هذا المدير قرر يراهن على بوكوفسكي، وبوكوفسكي هون أدرك انه في فرصة حقيقية جاي، فكتب له رد: لي أن أختار إحدى الاثنين، إما أن أبقى في مكتب الرسائل وأصيب في الجنون، أو البقاء هنا في الخارج لتمثيل دور الكاتب وأتضرع جوعا. ولقد قررت أن أتضرع جوعا. وبعد ما وقعوا العقد وهيك، كتب أول رواية له ب3 أسابيع، وراح أعطاها هاي الرواية لمين؟ لدار النشر. وهي الرواية مكتوبة لها مهداة إلى لا أحد. الله فن. يعني تخيل أنا عم بكتب كتاب 3 أسابيع وأكتب إهداء إلى لا أحد. فن، هذا فنان لا مبالاة. القدر وكتب النجاح لبوكوفسكي، وبعدين صار يبيع قصائد وروايات، وكان هذا الشخص يعني مثال النجاح، وتجسد فيه الحلم الرجل الأمريكي، رجل يكافح من أجل ما يريد ولا يستسلم أبدا. يعني مثل كأنه فيلم. يعني نحن لما بنشوف فيلم نروح بنشوف بعضنا بنطلع على بعض، شفت كيف هذا ما كان يستسلم؟ شفت البطل قديش بطل، ضل عم يركض ورا البطلة حتى حصل عليها. في إيمان بنفسه وغير هيك، وإصرار كبير، وتعدى العقبات، وإنسان يعني بمعنى الكلمة. شايف صديقي، رغم مبيعاته ورغم كل شيء، بوكوفسكي كان فاشل، وكان بيعرف انه هذا النجاح لم ينبع من تصميمه على الفوز نفسه، لكن كان من حقيقة انه كان مدرك نفسه انه هو انسان فاشل، وكان قبلان هاي الحقيقة. وكان مكتوب على قبر بوكوفسكي لا تحاول، لانه كان بيعرف انه هو رغم المبيعات والنجاح اللي حققه من جوا فاشل، وما كان عنده من الأول الرغبة الحقيقية للوصول اللي هو وصله. لأنه الشهرة والنجاح ما سوته شخص أفضل، وضل نفس الشخص اللي كان قبل الشهرة، سكرجي، إمرجي، ونسونجي. يلي بنتعلمه من هاي القصة إنه أنت إذا بدك تصير ناجح بدون ما تتغير ما راح تصير. حتى لو صرت ناجح ما راح تشعر بلذة النجاح أو لذة الشهرة أو اللذة اللي وصلت لها للهدف نفسه إذا ما كان في تغير من القديم للجديد. ومثل ما بتقول الآية الكريمة: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. لأنه نحن دائما نطلع على الإنسان الناجح وبنتذاكر بنشوف كيف نجح، وما بنشوف الطريق اللي وصل له. نحن بنشوف النتائج، ونحن بنقعد بنقارن حالنا مثل الله على السوشيال ميديا. السوشيال ميديا هي أكبر غلط وأكبر مشاكل بالدنيا، لأنه عم يشتغلوا على مبدأ أنك عم تقارن أنت بحياتك بحياة الآخرين، وهذا الشيء غلط كبير كتير.
مو سواء بس بالفيسبوك او الانستغرام، حتى بالواتساب. يعني انت لما بتشوف واحد حط حالة، او عم تشوف واحد صورته الشخصية لابس شيء، انت ما بتعرف انه وقت اخذ هي الصورة او اخذ هي اللحظة كان باحسن حالة، وانت بلحظة كنت عم تشوف هي الحالة تبعه. مثلا انت متسطح وحالتك ومكتئب وعم تقارن بهي اللحظة بهذا الشخص، هذا شيء سيء جدا. في قانون اسمه 8-2. شو يعني هذا القانون؟ في 8 وفي 2. في انت معك 8 وفي انسان معه 2. بالسوشيال ميديا بيورجيك الاثنين وما بيورجيك النقص اللي هو الثمانية اللي عنده. وانت بتروح بتشوف مثلا انت عندك 8 وبتروح بتطلع على الاثنين الموجودة عنده، بصير بدك اياها. فهمت كيف الفكرة؟ هي المشكلة انه احنا عم نقارن انفسنا بناس اخرين، وما بنعرف حياتهم وما بنعرف ظروفهم وما بنعرف مشاكلهم هي حتى. احنا بس بنطلع انه انا عم شوف هذا الانسان كل يوم بمطعم، مثلا كل يوم عم يلبس براندات، وعم يلبس اشياء غالية، وعم يلبس مثلا عنده احدث ساعات، احدث تليفون، احدث. ونحن ما بنعرف هو حياته كيف. حتى هو نفسه هذا الشخص بيكون عم يقارن نفسه بإنسان تاني. مثل شو؟ مثل انه هو عم يقارن واحد طبقته اعلى من الطبقة اللي هو عليها حاليا. وهذا مشكلة كبيرة. مقارنة نفسك بأشخاص تانية غلط كبير كتير. أنا مثلا، وأعوذ بالله من كلمتها، لا أنظر إلى أي شخص أبدا إلا علميا. يعني أنا بقارن نفسي مثلا إنه هذا الشخص أعلى مني، وبتصيبني وبحسني الغيرة على إنه صير مثل هذا الشخص، وليس الحسد طبعا. أما أني قارن نفسي اجتماعيا، وقارن نفسي ماديا، وقارن نفسي نفسيا، وقارن نفسي كل شيئا، ما بقارن نفسي. هذا شيء غلط جدا إنك تقارن نفسك بالآخرين. وإذا قارنت نفسك رح توقع بدوامة، اللي هي دوامة ألم. هذا كتير بيصير حاليا بالواقع الغربي والشرقي وكل المجتمعات اللي هي المقارنة. أنا مثلا مثال عن نفسي بروح، هو مو هيك بفكر، بس مثال إنه لا نعتبر إنه أنا هيك عم فكر. بروح على حفلة أو بروح على عزيمة معينة، دعوة، وبقارن شو لابس أنا وشو لابس هو. أنا لابس كنزة سعرها دولار دولارين، وهو لابس بدلة سعرها آلاف الدولارات، وبيشتغل عندي جزء في الدماغ اللي هو جزء شهوان وعطفان، مثل ما سماهن أحمد الشقيري بكتابه. لأنه حب الامتلاك هو حب شهواني وحب عاطفي، وليس حب عقلاني. أو مثلا أنت عزيزتي بتروحي على عزيمة معينة وبتشوفي فلانة مشنشلة بالذهب، أو لابسة حلق أو عقد قيراط مدري قديش، أو بدلة سعرها كذا، وبتبدأي أنت وبتندبي بحظك ليش هي هيك وليش أنا لا. ما هي القصة كلياتها إنه أنت مو متقبلة نفسك. وفي ناس وفي بنات عم تقارن نفسها فيكي. يعني مثل ما انت عم تقارني نفسك بغيرك، في ناس كمان عم تقارن نفسها فيكي، انه ليش انت مثلا لابسه البدله الفلانيه، الميك اب تبعك ظابط، انت ميك اب ارتست، انت انسانه بيرفكت بنظر غيرك، وانت بنظرك كمان ناس غيرك بيرفكت بنظرك، وانت عم تحاولي تحصلي او تحاولي توصلي لهديك. بحب قلك لا تحاولي، او بحب قلك انت كمان لا تحاول، لانه الشيء اللي عم تساوي او عم تحاول توصل له غلط كتير. انك تقارن نفسك باشياء، او تقارن نفسك او تحب تملك اشياء غيرك. اقتنع بما لديك. في مثل بتكساس بيقول اصغر الكلاب اشدهم نباحا. حلو والله. يعني تخيل انت، خدها بفلسفة عميقة، انه الكلب الصغير بيعوي كتير. خلينا نحط انه في انسان
ما عنده المعلومات الكافية، أو تطوير الذات عنده كتير سيء، أو هو إنسان كئيب، ولكن بيصور صورة، بياخد شيء، بيلبس أشياء ويورجي المجتمع أنه هو إنسان عالي، وهو بالأصل هذا اسمه النباح. للأسف الشديد لازم يصير عنا قلة اهتمام بأشياء غيرنا، أو بأشياء غير ليس لها معنى. أنا عندي شيء سيء كتير وعم حاول كتير اني الغيه بحياتي، هو انه عم بستفز الناس مشان نشوف اسوأ ما لديهم. وفعلا هاي الشغلة انا شاطر فيها. هذا الشيء غلط، لانه انا بهمني ما لدى الناس من سيء، وانا عم حاول يا رب العالمين يساعدني والغي هاي الحالة واطلع منها بشكل سريع كتير، لانه انا نفسي مو راضي عن هذا الشيء. ومو بس عندي، يعني حتى في احنا عنا بالعيلة كتير في ناس بيستفزوك ليخرجوا أسوأ ما بك. او هاي مشهورة يعني عنا بالعيلة، انه مثلا انا بلحش كلمة تجيني جملة فبيستفزني هاي الجملة، بروح بلحش جملة اقوى، تعلق الحرب النفسية والصراع العائلي. رح احكي لكم عن الحلقة الجحيمية بمثال صغير اللي هو مرض القلب. في ناس بتخاف من أمراض القلب، ويسمى خوفك من مرض القلب هو مرض قلب. ما فهمت علي؟ يعني أنت خايف من مرض القلب، خوفك من مرض القلب نفسه هو مرض قلب. هاي اسمه الحلقة الجحيمية، وقعت فيها أنت. خلينا أعطيك مثال تاني. أنت إنسان بتخاف من الغرق، بتخاف من السباحة وتخاف تغرق يعني. فخوفك من انك تغرق هو اللي عم يمنعك انك تتعلم السباحة. فهمت علي؟ خوفي من الاماكن المرتفعة هو اللي عم يخليني مثلا ما اطلع لفوق لاماكن مرتفعة. فخوفي هذا هو كمان اسمه مرض. هو يعني انت وقعت بمرض الخوف من الخوف نفسه. هاي حلقة جحيمية، مثل دوامة، مثل ما بيقولوا بتحاول تطلع من الستريس فبتروح بتوقع بستريس انك عم تحاول تطلع من الستريس. هاي حلقة جحيمية. خليني لكم في مثال حلو كتير. ليش بنعتقد نحن انه الانسان اللي لا مبالي غبي، او بنعتقد انه الانسان الغبي لا مبالي؟ هو فعلا فيها نوع من انواع الحكمة هاي الشيء. انه مثلا خلينا نحكي طفل عم يمشي بحقل العشب وشاف ثعبان، فهو ما عنده أدنى فكرة إنه هذا الثعبان إذا لدغه رح يتعرض للسم، وهذا السم رح يقتله. فأنت كشخص أذكى من الطفل رح يصير عندك لا خوف وردة فعل لما بتشوف الثعبان نفسه. فالخوف بيكمن كلما زاد الذكاء عندك. يعني كل ما انت بتخاف اكتر كل ما كبر ذكائك، او كل ما كتر ذكائك وكبر ذكائك كل ما بلشت تخاف اكتر. انا يعني انت بدك ممكن نقول انه الانسان الخويف انسان ذكي جدا، او بيحسبها. حلو. يعني هلا بس شوف واحد خويف وحاول يجذب علي ما لازم صدقه. والله قديش في ناس خويفة بحياتي وانا قاعد والله مفكرون اغبياء، طلعوا والله انا الغبي. الحلقة الجحيمية اللي هي انك تحس حالك غبي هو اللي عم يسويك غبي. صديقي الشغلة او صديقتي الشغلة عميقة شوي باللاوعي. اذا بنرجع انه مثلا انا عم بطلع على حالي كل يوم بالمراي انا فاشل. ليش انا فاشل؟ طب ليش عم تكرر انت فاشل؟ لا، قول انه ما زبطت معي هاي الشغلة بس رح حاول اسويها مرة تانية. يكفيك شرف المحاولة. يكفيني شرف المحاولة للوصول إليكم، وبكفي انه انا كمان عم حاول وعندي شرف المحاولة انه عم حاول اوصل لك هاي الكمية من الافكار عن طريق فيديو صغير. وانت لازم تحط لايك وتنشره وتفيد غيرك، وهذا الشي بيفيدك وبيفيدني بلايك.
يعني بيفيدني بلايكك وبيفيدك بمعلوماتي، وهي مو معلوماتي، هي معلومات الكاتب، بس عم حاول اشرح لك اياها. الحلقة الجحيمية هي انه كمان انك تفكر او انك تفكري انك انت انسانة سلبية او انت انسانة لست جميلة، او مثلا مثل انت انسان سلبي، انه انا بطلع على حالي انا زلمة سلبي، انا انسان سلبي جدا. طب ليش عم تفكر هيك؟ فكر بايجابية. انا كنت عم بحسب بطريقة غلط، اوكي هيك فكر. او انا انسان فكرت بشي غلط ولازم اعيد التفكير. هاي انك انت عم تعزز او عم بتشحن اللاوعي تبعك بشي ايجابي بحيث انك تغير الشخصية تبعك للافضل. وانتي كمان انا بعتقد انه في ناس كتير، وانا سألت بنات كتير انه انتوا ليش بتستخدموا الميك اب. انا انسان عندي اعتقاد كبير انه البنت اللي بتستخدم الميك اب تعتقد نفسها انها ليست جميلة. طب انت بتقلك لا، احنا هي صار عرف. يعني هي البنت اللي استخدمت مكياج اول مرة كانت بتعتقد انه هي مو جميلة، فحسنت من حالها، فكانت عم تشوفها مرة تانية فقلدتها. والتقليد الأعمى ودى إلى أنه هذا الشيء صار شو؟ عرف بين الناس، أو حضارة نسائية. صارت المرأة إجباري بدها لازم تتمكياج، ولازم مثلا لما تروح على حفلة الفلانية وحفلة لازم تحط مكياج. فهي أنا بسألها مثلا، أنا بسأل البنت انت ليش بتحطي مكياج؟ ليش انت ما شايفة حالك حلوة؟ في بنات بتقول لا انا ما شايفة حالي حلوة. هذا شيء سيء جدا لانه انت شايفة حالك مو حلوة. وفي بنات بتقول لا انا شايفة حالي حلوة، ولكن اذا رحت على مكان كل البنات حاطين ميك اب وانا مو حاطة ميك اب رح يطلعوا علي انه انا مهملة. فهي طريقة فيها وجهة نظر، لانه في بنات طلع على البنات اللي مو حاطة ميك اب او هيك انه مو مهتمة بحالها فهي بنت مهملة. فانا بحس انه الشيء ما علينا، هي قصة نسائية. اهم شيء انه انت خلينا نحكي حكي رجال، انك تفكر بطريقة ايجابية، وانك تفكر انه انت انسان رح توصل للشخصية الايجابية اللي انت غيرت وبلشت بالتغيير مشانه، بطريقة التكلم مع نفسك، طريقة التفكير مع نفسك، بينك وبين نفسك. انا عم فكر مع نفسي بيني وبين حالي. انا بحكي مع حالي كتير، يعني في عالم احيانا، في كتير رفقاتي بيقولوا لي انت مجنون. انا بحكي مع حالي يوميا الصبح عشان هيك بحكي بيني وبين نفسي. بحس حالي انه في حديث بيني وبين نفسي مع اللاوعي، عم طلع شغلات قديمة وحط شغلات جديدة بدي اياها. وللأسف أخذنا شغلة كبيرة إنه منحس بالذنب لما مننبسط. هي كمان صدمة كبيرة وصدمة نفسية، إنه نحن تربينا على إنه ما بيصير نشعر بالسعادة، وإذا شعرنا بالسعادة بيأنبنا الضمير إنه في شي غلط. هذا أكبر غلط. وفي شي اسمه الشعور بالذنب، وشعورك بالذنب لأنك شاعر بالذنب. وانا شاعر بالذنب لاني عم بشعركم انه انتم مذنبين. والله دوامة. هلا خلينا نحكي عن فن اللامبالاة الذكي. شلون يعني؟ فن اللامبالاة الذكي ثلاث اشياء. اول وحدة هو عدم الاهتمام الزائد. شو يعني؟ مو انه ما تهتم ابدا، يعني انه في ناس لما بتجيب تليفون او بتجيب شي جديد او بتجيب شيء عليه القيمة بصير في عنده اهتمام كبير بهذا الشيء. لا، هذا الشيء غلط كبير. لازم تصير تترك حياته وتهتم بهذا الشيء. او مثلا انك دخلت بعلاقة، او انتي دخلتي بعلاقة شرعية وبلشتي انتي تهتمي اهتمام زايد بهذا الشيء، وانت تهتم اهتمام كبير كتير بهاي العلاقة، فانت ما بتعرف انه الاهتمام هذا رح يخسرك العلاقة اصلا. فهون مثل ما بيقول مثل كل شيء بيزيد عن حده بيقلب ضده.
مثل يعني انه لازم تهتم بالشي اللي بيريحك، انه لازم تهتم على طريقة انه تريحك انت وما تغير حياتك. مثل انا عندي فن اللامبالاة، بحسه انه احيانا مضر احيانا يعني منيح. مرة كنت حيطردوني من الجامعة، يعني كنت سنة ثالثة حانطرد من الجامعة بسبب المال وبسبب امور مادية، وما معي اكل وما معي اجار، وقصة معقدة كتير. وكان ردة فعلي لهذا الشيء انه لا مبالاة. والله كنت لا مبالي، خلاص بطلت، معناته الله مو كاتب لي هذا الشيء. وهلا عزيزي انا عم بعمل هذا المشروع لانه انا محتاج ماديا، محتاج. يعني انا عم بحكي لك اياها انه انا اموري الماديه سيئه، وبلشت هذا المشروع وانا بدي اياه من زمان بلشه، بس هلا لحتى بلشت فيه لانه عن جد حالتي الماديه ساءت لابعد الحدود. حالتي الماديه سيئه لدرجه انه ما معي حق ميكروفون وما معي حق لابتوب ساوي مونتاج عليه القيمه. ما هلا بعرف انا ساوي مونتاج، بس عم ساوي عن طريق الموبايل، ولازم عم نساوي عن طريق برامج محترفة وهيك. فتخيل يا صديقي يا صديقتي انه انا اصلا بلشت بهذا المشروع بس مشان المصاري. بصراحة يعني انا عم اقول لك مشان المصاري. ومو هلا، بعرف انه مو هلا حلاقي اثر هاي المشروع الضخم وما شو، بجوز انه بعد سنة ونص سنتين بيطلع بتبلش النتائج، لانه حبلش انا مثل نظرية المزرعة او وفي كتب كتير رح نشرحهم واحد واحد. رح خليكم تفوتوا على القناة تلاقوا كمية كتب مشروحة بشكل مبسط أكتر من هيك، بس لجيب كاميرا وجيب ميكروفون وجيب القصص اللي لازم بلش فيها. أكتر من 200 300 كتاب. هلا أنا قارئ كتير كتب رح أشرحها، ولسه كمان عم بقرأ ورح أقرأ وأشرح لكم كتير، وخليكم معنا من الإكستاسي حيث هناك السعادة والارتقاء والتركيز من خلال الطبيعة. ولا تنسى اللايك، تعليق، ومشاركة الفيديو ليوصل لأكبر عدد ممكن، واشتراكك بالقناة أو الصفحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.